سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ لاباس؟ يا ربي تكونوا بخير على خير، يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. مرحبا البنات، غادي ندير واحد المسمنات ديال زمان ديال الوالدين على الطريقة ديالي. اول حاجة غادي نقول لكم المقادير ديالهم. عندي هنايا جوج كيسان هنايا البنات ديال الفينو، هاد السميد الرطب عندي منه جوج كيسان، غادي ندير جوج كيسان. كاين اللي كيقول لي السميد الرطب هو هذا البنات، شوفوا راه رقيق رق من السميده. عندي جوج. غادي ندير البنات 6 الكيسان ديال الدقيق الابيض. كاس الثاني، الكاس الثالث، خامس البنات، الكاس الرابع راه درتو، ها الخامس انا راه غلطت. هنا الكاس السادس. هاد العبار هذا البنات بهاد الكاس راه كيعبر البنات 100 غرام، كل كاس كيهز 100 غرام. غادي نخلط هاد الطحين هذا بحال هكا مع هذاك الفينو. غادي ندير ليه شوية الملحة، الملحة نتوما وقياسكم، تقريبا معلقه صغيرة. غادي ندير ليه معلقه ديال العسل، هاد العسل غير باش يعطينا الحموريه البنات. غادي نجيب الزيت هنا، غادي ندير جوج معالق ديال الزيت البلدية، ولا نتوما اللي ما عندكم الزيت البلدية ديروا الزيت الرومية. غادي ندير واحد الراس ديال المعلقة ديال الخميره ديال الخبز. شوفوا شوية البنات صافي. هاد العجينة هذه اللي درت انايا راه العجينة ديال زمان، ما فيهاش خميره ديال الحلوة. غادي نجيب البنات الماء هنا، غادي نبدا نعجن البنات العجينة ديالي. بسم الله. غادي البنات ديروا الماء يكون دافي ما يكونش بارد، دابا كاين البرد ديروا الماء دافي، في الصيف ديروا الماء البنات بارد من الروبيني. غادي نعجنها البنات وغادي ندلكها واحد شوية. بحال العجينة ديال المسمنه البنات العادية. هنا ملي جمعت العجينة ديالي ودلكتها شوية، تقريبا دلكتها شي 5 دقائق. شوفوا البنات راه ما جارية ما مطلوقه. شوف غادي نخليها البنات ترتاح واحد 5 دقائق، من بعد غادي ندير نصايبها كويرات، وغادي ندوز نحضر معكم الحشوه. غادي ندير ليها الميكه نغطيها ونخليها ترتاح. هنا البنات غادي نصاوب الحشوه معكم. هنا غادي ندير البصله خضاريه، هذا هو وقتها البنات، استغلوها زعما المذاق ديالها رائع. انا تعمدت نعزل هاد المؤخرات ديال البصله. غادي نديرها البنات في الماكينة في هاد الحشوار. غادي يعني نقطعها على تقريبا شوية، نقطعها كبير باش نديرها. ها البنات بحال هكا نديرها بهاد المؤخرة ديالها، راه زوينة البنات. هذيك الربيع ديالها الخضر، وعاد هو راه فيه الفيتامين وفيه، كتعرفوا البصله الخضاريه كتكون بنينه. دابا صافي البنات غادي نديرها على ضربه وحده. هنا البنات شولات البصله، ما ديروهاش البنات بزاف باش ما توليش لكم بحال الماء. دابا غادي نصبها في هذا الطبق هذا. شفتوا، انا راه طحنتها البنات عاد هذا، حتى هذا راه كيطحن، هذا اللي كنطحنوا به كاوكاو وداكشي حتى هو راه كيطحن. هاد الحشوه البنات راه غادي نخليها، غادي نديرها خضره، ما غاديش نشحرها، غادي ندير بصله خضراء باش ناخذ الفوائد ديالها. هنايا البنات عندي الشحمه هنا مقومه، عندي هنايا الشحمه مقومه، هذه انا البنات مذوباها ودايره ليها الاقامه، حرقاتني البصله. عندي شوية بحال هكا، شوية الشحمه ماشي بزاف. انا عندي هذه مقومه، الا كانت عندكم طرية خضراء ديروا ديال الكلوه البنات، البصله البيضاء ديال الكلوه هي اللي كتليق. هذه انا راه دايرة فيها الاقامه. عندي الربيع، غادي ندير بالزايد الربيع البنات، قزبر ما عندنوش، غادي ندير الهريسه، معلقه ديال الهريسه اللي بغاها. غادي نخلي هادشي على جنب، وغادي ندير شوية ديال الزيتون، غادي حتى هو غادي ندقدقو شوية باش ما يهرش، يديرش ليا العجينة يقسمها ليا. ها انتم شفتوا، غادي نعرك هادشي كله. انا ما غاديش ندير الملحة لان الزيتون مالح والهريسه مالحة، ما غاديش ندير الملحة البنات. الاقامة غادي ندير التحميره او البابريكا، غادي ندير تقريبا شي معلقه كبيرة، وغادي ندير شوية الكمون. الهريسه راه درتها البنات، اما عندكمش الهريسه ديروا السودانية. غادي ندير واحد الرشه ديال السكينجبير، ماشي بزاف غير شوية. غادي ندير واحد تقريبا واحد جوج معالق ديال الزيت. غادي نعرك هاد البنات هادشي كله، غادي نعركو وغادي نديرو هنايا في الكسكاس. غادي تسقطر ليا شوية، يحيد منه هذاك الماء، غادي ينزل الماء البنات مع العريك، غادي الماء غادي ينزل هذاك الماء البنات هو اللي كيقطع العجينة. دابا غادي نعرك البنات هادشي وغادي نرجع معاكم. هنا ملي خلطت الخليط ديالي مزيان، درتو البنات في هذا الكسكاس، غادي نشوف واش غادي تهبط ليا شي حاجة. عركوها البنات مزيان باش كاع ديك العطريه وكلشي يتداخل في بعضياتو. دابا البنات انا غادي نقرص هاد العجينة هادي، شفتوها راه ترخفات، غادي نقرصها ومن بعد غادي نرجع معكم. قبل البنات غادي ندير هنايا، غادي ندير ما عرفتش كاتبه لكم الزلافه، غادي ندير البنات التحميره هنايا في الزيت الحمراء باش تعطينا داك اللون الاحمر اللي كيهجي بحال ديال الزنقة، المسمن ديال الزنقة. هنايا البنات عندي جوج معالق هنايا، غادي نخلط هادي. هنا عندي جوج معالق ديال الفينو، غادي ندير معاهم شوية الزيت، هو اللي غادي يخلي ليا المسمن مفروق. شوية الزيت البنات، غادي نخلطهم بحال هكا. ها انتم شفتوا هاد القضية هادي راه زوينة، هاد السر هذا كيجي مسمن مفروق وزوين. صافي غادي نخلط هادي وغادي نقرص العجينة ديالي. هنا البنات راه العجينة ترخفات ليا، قرصتها. دابا غادي نبدا نقرص فيه. بسم الله. كراسة البنات عادي، مسمن عادي، الطريقة اللي كنديرو الاولى البنات ما كاينش بحالها، كيتزاد عليها شي لويات وشي تعديلات. ديروا هاد التحميره هذه كتعطيه اللون. كتورقوا البنات حتى كتبان لكم سطح العمل. شفتوا الجوانب تقرصوهم مزيان باش كيجي مرق المسمن ديالنا. هنا البنات غادي ندير هذيك الخلطة اللي حضرت معكم. انا ما درتش البنات الزبدة. هنا البنات هاد الطريقة اللي درت هانتوما ما نزلتش الماء، حيت انا ما دايراش الفلفله. الفلفله تقريبا هي اللي كتنزل الماء بزاف في المسمن في الحشوه. البنات غادي ندير لكم انا هاد الطريقة هذه. غادي ندير الحشوه هنايا، حيت انا غادي ندير عين مسمنه بمسمنه، ما غنديرش مسمنه بقلب مسمنه. اللي بغات دير مسمنه في قلب مسمنه ديرها البنات. ما بغيت نكتفي غير بوحده، ديروا اللي بغيتو ديروا وحده وسط وحده. كتسرحوا البنات العجينة مزيان وكديروا الحشوه وكتلفوا البنات عادي. انا هاد الطريقة هذه كيجي فيها التوراق وكتجي الحشوه نيت مصايبه مزيان. غادي نعاود معكم واحدة اخرى. بسم الله. ملي كيترخفوا البنات ما تيتقطع من والو. شفتوا هانتوما واخا دايرة فيه الحرش كيعطي طوع البنات بحال هكا. ندير الحشوه هنايا كنطوي بحال هكا. كنعاودو نجيبو هذا هنا باش كيجينا التوراق بزاف. كنعاودو نديرو الحشوه هنايا الوسط ونعاودو نطول البنات بحال هكا. صافي غادي نكمل الكمية اللي عندي نبدا نخبز فيه. شفتوا راه كيتورق ملي كيترخف كيتورق البنات. هنا البنات راه غادي نبدا نخبز فيه. هنا المقله كتسخن البنات، غادي نرمي السمينه ديالي. هي البنات تقلبوها تفرق ليكم. البنات بدا كيتنفخ. شفتوا غادي نقلبها، كتبقاو تقلبوا وتعاودوا تقلبوا حتى كيتفرق. شوفوا شوفوا ها هو الوسط كيتنفخ. شوفوا. ها هو كيتنفخ، شفتوا؟ هانتوما شوفوا كيفاش جا. شوفوا البنات، راه مفروقه. نعاود معكم وحده اخرى. هاهي كتبدا غادي نبدا كتطيب. هانتوما معايا تحمرات، شوفوا كيتنفخ البنات، شوفوا كيجي زوين البنات، شوفوا كيفاش كيجي. كتبقاو تدوروا فيها، كتطيب من كل جهه. شفتوا هانتوما كيتنفخ، هانتوما كيتنفخ، شوفوا. هنايا تحمرات، شوفوا كيتنفخ، ماشي كتنقص عليه العافيه، كتكون العافيه مزيانه باش كيتحمر مزيان. غادي نكمل نديرو الفيديو. شوفوا كيفاش كتجي، شوفوا كل ديال الفوق، شنو فوق الراس والبنات. هنا البنات كملت المسمن ديالي، شوفوا كيفاش كيجي. الكميه اللي حضرت معكم شحال عطاتني، شوفوا كيجي رائع البنات هاد المسمن، والله ما نقولش لكم كيفاش كيجي، غير جربوه وردوا عليا. انا غادي نحل لكم وحده، شوفوا كيفاش كيجي مفشفش مورق البنات، شوفوا باش كما كيقولوا بالدارجه. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، والبنات اللي ما مشاركاش تشارك، لاول مره كتشوف قناه ديالي تابونا باش يوصلها جديد. شنو نقول لكم البنات، دخلوا البنات القناه وشجعوني. شوفوا البنات هاد المسمن هذا اللي بالبصله، طريقه ديال زمان البنات، طريقه سهله وكيجي رائع، وما درتو لا بزبده لا والو، كي شفتو درتو عليه بالزيت. الصحه والراحه، نتلاقاو البنات في فيديو جديد، مع السلامه.